طول اليوم شغل، طول اليوم شغل، ما عندكش حتى وقت علشان تاكل، تحس انك لو وقفت شوية الدنيا هتقف معاك، كله شغل. اهلا بيكم يا جماعه، معانا في حلقه جديده من برنامج نقطه التحول. والنهارده احنا هنتكلم على نوع جديد من انواع الادمان، وللاسف الشديد هذا النوع مقبول من المجتمع. ظاهره جميل وباطنه سيء. هتقولي لي ازاي؟ يعني ظاهره اللي المجتمع قابل هذا النوع من الادمان، لكن باطنه سيء جدا لانه بيدمر حياه الشخص وبيدمر علاقاته الاجتماعيه وبالتالي بيدمر المجتمع. النوع ده اسمه ادمان العمل، ورك هومليس، وهو اضطراب سلوكي يتمثل في الرغبه القهريه للعمل لساعات مستمره وطويله جدا جدا جدا، وده بيختلف اختلاف كلي وجزئي عن الاجتهاد في العمل. اللي انا اكون شخص مجتهد في العمل غير اللي انا اكون شخص مدمن على العمل، او بقعد في اوقات العمل بتاعي اوقات كبيره جدا على حساب نفسي واسرتي وعلى حساب علاقاتي الاجتماعيه. طيب ايه اسباب ادمان العمل؟ اول سبب معانا وهو الهروب من المشاعر السلبيه. بعض الاشخاص بيستخدم العمل لكي يهرب من المشاكل الشخصيه اللي عنده، او لو كان عنده شويه قلق او كان عنده شويه اكتئاب فبيضطر يعمل لساعات طويله جدا هروبا من حل هذه الاشياء. تاني سبب معانا وهو السعي وراء الانجاز والاعتراف. بعض الاشخاص بيشعروا بقيمتهم في العمل وبيصبح العمل ده هويتهم، لانهم اصلا بيعانوا من نقص الثقه وعدم الشعور بالقيمه. فما بيشتغل ساعات طويله جدا هو كده بيحس بقيمته، وبكده بيتحول الموضوع الى ادمان، لان ده اصبح الهويه بتاعته، ده اللي بيديله الشعور بالقيمه الشخصيه بتاعته. ثالث سبب معانا وهو الضغوط المجتمعيه والثقافيه. بمعنى ايه؟ ان احيانا في بعض المجتمعات بينظروا للشخص اللي بيعمل لساعات طويله جدا اللي هو شخص ناجح وشخص مقبول مجتمعيا. لو هنشوف احيانا بتكون ضغوط المجتمع سبب في بلاء الانسان ببعض الاشياء، وممكن تتسبب اللي هو يكون مدمن لبعض الاشياء وهو اصلا مش عاوز حاجه زي كده. رابع سبب معانا وهو الخوف من الفشل او فقدان الوظيفه. دايما تلاقي الاشخاص المدمنين على العمل بيشتغلوا لساعات طويله جدا لخوفهم اللي هم ممكن يفشلوا في اداء الوظيفه بتاعتهم، او ممكن يفقدوا الوظيفه بتاعتهم في اي وقت من الاوقات. مع ان للاسف بسبب شغلهم الكتير ده في بعض الاحيان ممكن فعلا يفشلوا وممكن فعلا يفقدوا وظيفتهم، وده اللي هنعرفه كمان شويه. طيب خامس سبب معانا في اسباب ادمان العمل، الادمان على الادرينالين. الاشخاص المدمنين عن العمل بيكون عندهم حب واستمتاع بالتوتر والقلق اللي هم بيعيشوه نتيجة ضغط العمل عليهم، وده بيخليهم يسعوا لتحديات جديدة في العمل أو لمهام جديدة في العمل ويحطوا أنفسهم تحت هذا الضغط. ليه؟ عشان يحصلوا على الادرينالين، لان جسمنا بيفرز الادرينالين بصوره غير طبيعيه واحنا تحت الضغط والقلق. هم بيستمتعوا بحاجه زي كده، ده بيخليهم حتى يشتغلوا لساعات طويله جدا علشان يحصلوا على الادرينالين. دي كده اسباب ادمان العمل. طيب ايه هي اعراض ادمان العمل؟ أعراض إدمان العمل تتمثل في عدم القدرة على التوقف عن العمل. يعني الشخص ده لما بيجي يفكر لو ياخد أجازة أو يوقف العمل بتاعه شوية بيشعر بقلق ويشعر باكتئاب وبيشعر بالذنب اللي هو متوقف عن العمل، علشان كده ما بيقدرش أصلا يوقف العمل. طيب تاني عرض معانا إهمال الأسرة والعلاقات الاجتماعية. بسبب اللي هو بيفضل يشتغل لساعات طويلة جدا بتبتدي علاقته بأسرته تنقطع، وبتبتدي علاقاته الاجتماعية هي كمان تنقطع. ليه؟ لأن كل وقته بيبقى مسخر للعمل، ولا يعرف حاجة عن أسرته، ولا بيقابل أصدقائه، ولا بيقابل أبوه وأمه، ولا عنده أي علاقات اجتماعية في حياته. طيب ثالث عرض معانا هو إيه؟ اضطراب النوم والقلق. دايما الشخص المدمن على العمل تلاقيه بيشتغل لساعات طويله جدا وبالتالي ما بياخدش راحته في النوم، وبالتالي ده بيأثر عليه اللي هو عنده دايما شعور بالقلق، وده بيأثر على حياته كلها. طيب رابع عرض معانا وهو التعب والإرهاق الجسدي. طبعا بسبب عدم النوم وبسبب شعور القلق اللي عنده جسمه نفسه بيبتدي يتعب. دايما هتلاقيه عنده آلام في الراس بتتمثل في الصداع، دايما هتلاقي عنده آلام أسفل ظهره، دايما ظهره تعبان، وفي بعض الأحيان بيصل الأمر اللي هو بيصاب بالغضروف أو بيصاب بالانزلاق الغضروفي. طيب خامس عرض معانا في أعراض إدمان العمل وهو
انخفاض القيمة الإنتاجية للعمل مع إنه بيشتغل لساعات طويلة جدا. بس زي ما قلنا من ثانيتين بالظبط إن جسم الإنسان بيبتدي يتعب وبيشعر دايما بالإرهاق، فبدل ما هو بيزود إنتاجية العمل بل بالعكس بيقلل إنتاجية العمل. وزي ما قلنا من شوية اللي هو بيبقى دايما خايف اللي هو يفقد الوظيفة بتاعته، دي من أسباب إدمان العمل. فأعراض إدمان العمل اللي هو فعلا ممكن يفقد الوظيفة بتاعته. ليه؟ لأن إنتاجيته في العمل بتبتدي تقل، مما يجعل أصحاب الشركات يستغنوا عن هؤلاء الموظفين. طيب سادس عرض معانا وهو إهمال الصحة بشكل عام. بسبب الإرهاق وقلة النوم والتعب اللي هو بيصاب بيه بيبتدي حتى صحته الجسدية والنفسية تتعب، دايما عنده شعور بالقلق، دايما عنده شعور بالاكتئاب، دايما في عزلة، وبالتالي جسمه كمان بيتعب. زي ما قلنا ممكن يكون عنده صداع، ممكن ألم في الظهر، بيبتدي حتى ما بيزورش الدكتور او بيهتم بصحته بشكل عام. وده كله بيأثر على حياته سواء مع اسرته او حياته مع نفسه او حتى عن المجتمع، مع ان المجتمع بيبقى قابل نوعا ما اللي الشخص مدمن على العمل زي ما قلنا من شويه. طيب ايه حل او ازاي نساعد المدمن على العمل علشان يعيش حياته بشكل طبيعي وشكل صحي؟ اول حاجه اللي هو لازم يعترف اللي هو عنده مشكله مع العمل بتاعه. تاني حاجه اللي احنا بنبتدي ننظم له وقته بين العمل وبين حياته الاسريه وحياته الاجتماعيه. لازم يحصل توازن في الحياه، جزء للعمل، جزء للفسحه، جزء للخروج، جزء لاسرتي. ودايما بنحاول نساعده اللي هو يكون عنده يمارس بعض المهارات، مثل اللي هو يروح يعزف مزيكا، مثل اللي هو يروح يلعب رياضه، علشان يحصل هذا التوازن. وفي الاخر بنقول اللي هو عليه اللجوء لمختص علشان يقدر يساعده. ليه احنا بنقول الكلام ده؟ لان الشخص المدمن عن العمل بيكون دايما شايف اللي هو ما عندوش مشكله، هو بينه وبين نفسه وبينه وبين المجتمع اللي هو عايش فيه اللي هو شخص ناجح جدا، ناجح في حياته العمليه، عنده وظيفه مرموقه، بيكسب منها كويس، مدخل ولاده افضل مدارس، اسرته عايشه حياه جميله. لكن تعالى بص عليه، هو حياته بتبقى مدمره، ما يعرفش حاجه عن اسرته، ما يعرفش حاجه عن اولاده، دايما عايش في عزله، ما عندوش اي علاقات اجتماعيه، ما عندوش اي علاقات باصدقائه. عشان كده بنقول اللي هو نوع من انواع الادمان، زيه زي ادمان المخدرات بالظبط. لو تفتكروا احنا لما اتكلمنا على ادمان المخدرات الصريح قلنا ان الشخص المدمن على المخدرات بيعاني من العزله، وبيعاني من ما فيش علاقات اسريه، بيعاني من ما فيش علاقات اجتماعيه، دايما عايش في توتر وقلق. هي نفس الاعراض اللي عند مدمن العمل، اللي عايش في عزله، علاقاته الاجتماعيه مبتوره، علاقاته الاسريه مبتوره، دايما مصاب بالقلق والاكتئاب. يا ريت يا جماعه نفرق بس بين مدمن العمل واللي عنده اجتهاد في عمله، لان الفرق بين الاثنين شاسع. انا ممكن اجتهد في عملي علشان يكون عملي كويس وعشان يكون شكلي امام الناس اللي انا راجل مجتهد في عملي وبترقى، غير اللي انا اكون مدمن عن العمل لساعات طويله جدا انتاجيتي في العمل. وفي الاخر مش كل ما هو مقبول مجتمعيا ينفع اللي احنا نعمله، لان في بعض الاشياء المقبوله مجتمعيا بتاثر على حياتنا الشخصيه بشكل او باخر، واحيانا بتؤدي الى الادمان. كان معكم وليد خطاب ادكشن ريكفري كوتش. ما تنسوش تفعيل الجرس والاشتراك في القناه ليصلكم كل ما هو جديد.